اسم مهدي وهب، لاعب جونيس سبورتيف سود دو سوفرو. الحمد لله، بداية موفقة بالنسبة للفريق، حيث تحت لنا هذه الفرصة لولا المكتب المسير والأطر التقنية الصاهرة على الفريق. هما اللي عطاونا فرصة اننا لقينا الاراضي خصبه، تيسرت اننا باش نلعبوا الفولي في مدينه صفرو. بفضل كيف قلت كيرجع للمكتب المسير والرئاسه، ومن بعد ما غادي نشكر الدراري كاملين، لان تا هما ضحاو. كاين اللي كيضحي بالوقت ديالو على اساس انه خدام، وكاين اللي كيستعصى عليه الامر ورغم ذلك كيجي حبا في الفريق وحبا في هذه الرياضه هذه اللي تعطات لنا واحد الفرصه ما كناش كننتظروها شحال هذه، لان كنا كنلعبوا عشوائيين. ربما نقصوا غير من الحيطه ديال المدارس ولا هذا، ما كانش واحد النظام، ما كانش واحد لا ديسيبلين اللي بدينا كنخضعوا لها دابا. وبالنسبه للمعاناه اللي كنا كنعانيو قبل كلاعبين عشوائيين، هو اننا كنا كيف قلت كنقزوا من الصوار. كاين شي لحظات لان شي لعاب كيطيح كيتفدع في رجليه ولا شي حاجه، كنصدقوا دايرين بناقص اننا ما نلعبوش. ودابا منين لقينا المكتب المسير فرش لنا الطريق والبيبان محلوله في وجهنا، الانسان ما بقاش كيعجز انه باش يجي يمارس هذه الرياضه ديال الفولي. معكم محسن حتيفي، موزع ديال فريق شباب الرياضي الصفراوي. المهم بالنسبه لي هذا الفريق اللي هو جديد في الميدان ديال الفولي في المغرب، ما معروفش يلا تكون. ومن خلال التجربه ديالي في عده نوادي لعبت معاهم، بالنسبه لي انك تلعب مع المدينه ديالك شي حاجه اللي هي زعما كتكون مرتاح مورالمون، والدراري كيكون واحد ليسبري ديال العائله، كتكونوا عائله مجموعين. شي حاجه اللي هي فريمون كتخليك تجي اوموا واخا ما تلعبش مزيان، المهم كتشوف دوك الوجوه الدراري صحابك، وهذا المهم واحد الاحساس اللي هو زوين. واللي بغيت نقول باللي اللي كيلعب دور كبير هو المكتب المسير، اللي كيخليك تحس بهذاك ليسبري ديكيب، حيت من خلال التجربه ديالي مع النوادي الاخرين راه ما كتلاقاش بالرئيس، راه كتجي تلعب كتلقى غير المدرب صافي، كتجي تلعب لا سيونس ديالك حتى كيقول لك الماتش فوقاش. بحال دابا كاس كاين دابا المكتب المسير كيدير اجتماع مع لي جوار، كتعرف شحال ديال الحوايج، كتعرف الكلوب فين غادي فين وصل. كاين بزاف ديال الحوايج اللي هما زوينين الصراحه، وكيحفزوا الجوار انه كيحبوا الجوار في الرياضه. شباب الصفرو اللي نقدر نقول لهم هو انه الرياضه ديال الكره الطائره هي واحد الرياضه اللي فيها واحد الموسعه، زعما خصك ملي غتلعبها غتذوقها، خاص غير ديك الدفعه الاولى خاصك تمشي للكلوب، غتسولها تمشي للكلوب، غادي اون فوا غادي تلعب غادي تحس بواحد المتعه اللي تقدر ما تلقاهاش في الباسكيت ولا واحد متعه خاصه. كل رياضه عندها متعه ديالها، ولكن في الصفرو اللي كنعرف انا كاين غير باسكيت، الناس كيهضروا على باسكيت فوت. دابا الحمد لله الانطلاقه ديال الفولي ان شاء الله غادي هي بدات من عندنا. والحوايج اللي مزيانين في الرياضه هو اول حاجه هي الصحه ديالك، كتكون زعما كتكون ما بك حتى شي حاجه، صحه سلام كما كنقولوا. ومن ناحيه اخرى كتخليك دير دي كونيسونس جداد، كتعرف على دراري اخرين، وعاوتاني كتخليك تبعد على شحال من حاجه خايبه. شكرا على المشاهده. اذا اعجبك الفيديو اضغط على زر الاعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.